السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم. بهذا الدرس حنتعلم شلون نخلي ال screen تسوي scroll. اول شيء اني بال receive XML، اذا نلاحظ هذا ال graphical layout مالتها. هاي هنا سوينا ال theme effect، بس احنا هسه اني شلت هذا ال effect، فهي activity عاديه. اللي حسويه حبدل هذا ال text الظاهر على هاي ال view ب text كبير، مثل ما نلاحظ الان كلش كثير text. الان اذا ارجع لل graphical layout، هذا هو ال text مالتي. لاحظ اذا اشغل مالتي الان هم ال application، او قبل لا اشغل ال application خلينا نضيف بعد فد شغله، خلينا نضيف فد image هنا، نشوف شلون نضيف image. طبعا انت تروح لازم على ال image and media، تختار ال image view، drop and drag، خلينا نخليه فوق ال text. هنا نختار ال image. نلاحظ الان انا ال image الوحيده عندي هي هاي ال icon. حسوي cancel، حجيب image انا محضرها، drop and drag على drawable high density pixel. هنا اقول له نعم، سوي لها copy. اذا عندك ما يصير تخليها مو عن طريق ال Eclipse، تاخذ الصوره تحطها بالملف drawable وتسوي له refresh. شلون تسوي له refresh؟ تروح على ال file، right click، refresh، هذا حتى تستخدم الصورة هاي. اللي اريد اعطي ملحوظة ثانية ايضا على الصورة او الصور اللي تختارها، لازم يتوفر طبعا بالشكل الطبيعي اكثر من version للصورة. يعني اذا تلاحظ هو هنا عنده لما نخلي ال icon مالته، ال icon هنا هذا ال launcher هنا ايضا هم موجوده مثل ما شرحنا سابقا، فانت هم المفروض توفر هيك صور، يعني resolution مالته اقل و size اقل. الان بعد ما صارت عندنا هاي الصوره، نسوي لها drop and drag، drag and drop، sorry. الان عندي هاي الصوره انعرضت مع ال text. الان اذا اريد اروح اني اشغل مالتي ال emulator ولا run configuration، نقدر نختار okay، run، save. الان راح الاحظ من اذهب الى ال activity الثانيه، لاحظ انه هذا الجوه، ال text الجوه ما اقدر اسوي له scroll، ما اقدر اشوف البقيه مالته. فشلون راح اقدر اسوي له scroll؟ حنشوف الان. نرجع الى الكود، فوق عندك ال text view، علامة الأكبر من تساوي capital letter S، يعطيك خيار scroll view، تقول له نعم، هذا اريد scroll view. هذا بنسوي له cut، نخلي تحت ال text هنا. هنا بعد نحتاج نضيف مثلا Android layout width، العرض نقول له match parents، match parent، العفو، match underscore parent. ال height، الارتفاع، فنقول Android layout height، نقول له wrap content، wrap content، okay. الان نسيفه. الان نرجع نشغل مالتنا ال emulator، نسوي له run من جديد، نشوفه، نقول له next. نلاحظ الان نشوف هاي هسه الان اذا اقدر اني اسوي scroll لل text مالتي حتى أنا اقدر اقراه. هاي شلون نسوي scroll وشلون تخلي image، ايضا شفنا بال image view. وهذا الدرس الان قصير.